لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن من عظيم نعم الله عز وجل على عباده، بل من أعظم النعم التي امتن الله جل وعلا بها على عباده، أن سخر لهم هذا البحر وذلله لهم. فنعمة تسخير البحر ونعمة تذليله للإنسان من نعم الله عز وجل العظيمة على عباده. وقد قال الله عز وجل: وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. فانظر رحمك الله إلى تلك الآية، كيف امتن الله عز وجل فيها على عباده بنعم عظيمة أودعها هذا البحر. يقول الله عز وجل: وهو الذي سخر البحر فذلله الله عز وجل للعباد ويسره لهم وجعل فيه منافع عظيمة ليستفيد منه العباد. وهو الذي سخر البحر قال لتأكلوا منه لحما طريا، فأودع الله عز وجل هذا البحر كنوزا عظيمة. ومن النعم التي أودعها الله عز وجل البحر لينتفع بها العباد أن جعل فيه لحما طريا، وهي تلك الأسماك والحيتان التي يتغذى عليها الإنسان ويأكلها في سهولة ويسر، وفيها من الغذاء العظيم ما يقوم به بدن الإنسان. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها. وكذلك الحلية، فإن الله عز وجل كما قال في آية أخرى: مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. ثم ذكر الله عز وجل أنه يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فيخرج الله عز وجل منه كنوزا عظيمة. فهذه اللآلئ العظيمة. وكذلك المرجان، وقيل أن المرجان هو نوع من اللؤلؤ لونه أحمر، فيخرج الله عز وجل كنوزا من تلك البحار ينتفع بها الإنسان ويتحلى بها، وكذلك يبيعها وينتفع بعظيم ثمنها. كل هذا في البحر. إن الله جل وعلا أيضا امتن على عباده أنه سخر هذا البحر ليحمل فيه السفن، وتلك السفن التي قال الله عز وجل عنها مواخر، أي أنها تشق البحر العظيم وتسير فيه في أمانة ويسر وتسهيل وتذليل من الله عز وجل. فكم من مصلحة للعباد تقضى عن طريق تلك السفن. انظر إلى تلك السفن العظيمة التي أخبر الله عز وجل أنها كالجبال، كالرواسي الشامخات، جبل يسير في الماء. من الذي سخر هذا البحر ليحمل هذا الجبل؟ إنه الله جل في علاه سخر لنا هذا البحر ليحمل تلك الجبال العظيمة وهي السفن، فيستمتع بها الإنسان ويحمل فيها من البضائع والأمور التي ينتفع بها ما لا يستطيع أن يحملها في غيره. إنها نعمة من الله عز وجل. وكما أن هذا البحر نعمة من الله تعالى وقد سخره وذلله لعباده لمصالحهم ومنافعهم، فإن النبي صلى الله عليه وسلم أخبر أنه الطهور ماؤه الحل ميتته، فجعل الله ماء البحر طهورا يتوضأ منه الإنسان ويشرب منه وينتفع به، لأن البحر منه ما هو مالح ومنه ما هو عذب، كما قال الله عز وجل: وهو الذي مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. وأخبر الله عز وجل أنه أيضا مرج البحرين، هذا عذب فرات سائغ شرابه وهذا ملح أجاج، فجعل الله عز وجل من البحر
ما هو حلو ينتفع منه الإنسان للشرب وغيره، وما هو مالح فيه من الكنوز ما ذكرت لكم من اللؤلؤ والمرجان وغيره من المنافع التي يحتاج إليها الإنسان. أيضا من عظيم نعم الله عز وجل ومن الإعجازات والعجائب أنه مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. وقال الله عز وجل: وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات سائغ شراب وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. فالبحر حلو وبحر مالح، والحلو تلك الأنهار يلتقيان، لا يبغي هذا ويطغى على ذاك، ولا يطغى هذا ولا يبغي على ذاك. من الذي فصل بينهما؟ إنه الله جل في علاه. وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر